السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الصفحة 165 Unité 5 La forêt Évaluation et consolidation تقويم ودعم. عندنا اليوم la conjugaison. نشوفو je m'évalue، نحاول نجاوبو على الأسئلة. خود شي دفتر معاك ديال الوثائق وحاول تجاوب، دير بوز الفيديو وحاول تجاوب على راسك. هنا السؤال قالك complète les terminaisons du futur simple. قرينا في الدرس السابق شنو هما لي تيرمينيزون ديال futur simple، خصوصا اللي ساهل هو ديال بروميي جروب وديال دوزيام جروب. كنخليو الفعل كما هو وكنضيفو له لي تيرمينيزون. مثلا هنا جملة أ قالك لي bénévoles plantaient des arbres puis ils les arrosaient. ها هو لو فيرب بلونتي لو فيرب arroser. دابا شنو بقينا نعرفو؟ بقينا نعرفو غير الضمير اللي كيتصرف معاه. مثلا لي بينيفول شنو اللي كيعوضها؟ كيعوضها إل افيك اس، هم المتطوعون غرسوا أشجارا. لا، الفيتور سامبل سيغرسون أشجارا ثم سيسقونها، يعني شي حاجة عاد تجي من القدام. إذا لو فيرب بلونتي شنو غنديرو له مع إل؟ بلونترون، بلونترون، او ان تي. لي بينيفول بلونترون des arbres، غادي يغرسوا أشجار. puis ils les arroseront، نفس الشيء ONT. الترميز ديال الفيتور سامبل درسناها الدرس السابق. نشوفوا الجملة بي. قال لك tu marchais le long du chemin، غادي تمشى في هاد الطوالة، في هاد الطريق الطويلة. et tu finir le verbe، وغادي ينتهي بك المطاف أنك تلقى par trouver une grande clairière، يعني واحد الوسعة كبيرة. كتكون مثلا كاينه الغابه كتكون وسطها واحد الطريق، هذيك هي ديك الوسعه الكبيره ما بين الشجر من هنا والشجر من هنا. اذا قالك غتمشي في هاد الطريق كامله غتلقى واحد الوسعه كبيره كلاريير. اذا تي لي تيرمينيزون فيتور سامبل مع تي. جو كما قلنا كاينه اي، تي شنو كاينه ا اس، و il كاينه ا. اذا tu marcheras ا اس، tu marcheras. واضحه؟ le long du chemin et tu finiras نفس الشيء AS par trouver une grande clairière. هنا قال لك nous le verbe prendre des photos pendant que vous gravir la montagne. هنا ناخذوا صور في الوقت اللي نتوما غادي تسلقوا الجبل. اذا شنو نقولوا؟ nous مع nous futur simple شنو كاين ONS. nous prendrons des photos، سوف نأخذ صورا pendant que vous مع vous EZ vous gravirez، أنتم ستتسلقون الجبل. واضحة؟ ندوزو للتمرين رقم 2 نشوف شنو مطلوب منا. التمرين رقم 2 يقول réécris ces phrases، أعد كتابة هاد الجمل هادو اللي كتشوف فيهم pour t'adresser à une seule personne، يعني كأنك توجه الكلام لشخص واحد. إذا هنا كاين الجمع بلوريال، نتا تحولو للمفرد سينغولير. إذا شنو الجملة الأولى؟ suivons ce chemin pour sortir des bois. suivons ce chemin pour sortir des bois. ما قالكش دير فيتور سامبل، قالك هذا في الشمال كونجيغي. هنا عندك جمع ردو غير مفرد. نحن suivons يعني نحن. إذا غنقول جو، شنو غنقول؟ هنا suivons راه في لامبيراتيف، لامبيراتيف بريزون يعني أمر. suivons لنتبع هذا الطريق بوغ سورتيغ دي بوا، باش نخرجوا من هذا الخشب. إذا suivons هنا في لامبيراتيف شنو كاين؟ راك نعرفو كيتصرف في ثلاثة ديال لي بيرسون، إما مع تي أنت كتقول له دير هذه القضية، إما مع نو نديرو هذه القضية، إما مع فو ديرو هذه القضية. فهمتوا؟ إذا كنقول suivons غنردها مفرد. اش غنقول؟ أنت suis ce chemin، تبع هاد الطريق. واضح؟ suis ce chemin pour sortir du bois. bois هو الخشب. ندوزو للجملة اللي موراها نشوف شنو مطلوب منا. قالك allez vite vous protéger de la pluie،
سيروا دغيا تحماو من المطر. الي فيت، سيروا دغيا تحماو من المطر. اذا شنو غنقولوا؟ الي غنقولوا ع واحد، غتامر غير واحد يمشي، تقولوا فا فيت. شنو غنقولوا؟ ما بقاتش فو، اش غتولي؟ تو، غتولي عاد تو بروتيجي، ماشي فو بروتيجي، تو بروتيجي دو لا بلوي. واضح؟ ندوزو للجملة الثالثة، نشوفو شنو مطلوب منا. الجملة الثالثة قالك فيت دو لا روندوني اون مونتاني، ديرو مسارية في الجبل. فيت دو لا روندوني اون مونتاني، شنو غتقول؟ هادي بزاف، ديرو مسارية في الجبل ولا ديرو جولة في الجبل. شنو غنقولو؟ في، أي واحد في، انت في de la randonnée en montagne. واضح؟ ندوزو للتمرين رقم 3 نشوف شنو مطلوب منا. التمرين رقم 3 ماذا يقول؟ قالك écris، اكتب ces phrases à l'impératif présent. اكتب هذه الجمل في ايش؟ في الأمر الحاضر. هنا قالك il faut mettre vos affaires dans un sac à dos. خاصك دير، خاصك، يجب عليك أنك توضع vos affaires، الحويجات ديالك dans un sac à dos، في وسط واحد الساك ديال الظهر، sac à dos. هنا الجملة الثانية il est interdit de cueillir des fleurs، إنه ممنوع أن تقطف الأزهار ولا الورود. إذا غادي نحولوها لأفعال ديال الأمر. شنو غنقولو؟ إذا هاد il faut mettre ما كتبقاش هاد الفيرب فالوار، ما كنبقاوش محتاجين مباشرة كنمشيو للفعل الأساسي هو mettre vos affaires. شنو نعرضوها؟ mettez علاش صرفناها مع فو؟ لأن vos affaires، فهمت؟ كون كانت tes affaires غنديروها مي. mettez vos affaires dans un sac à dos. واضحة؟ ندوزو الجملة اللي تحتها، قالك il est interdit de cueillir des fleurs. إذا هنا ما نقلبوش على هاد لو فيرب هذا interdit، نقلبو ديريكت على الفعل الأساسي. إذا شنو غنقولو؟ ne cueillez pas les fleurs. ما كتبقاش دي، كتولي لي فلور. واضحة؟ ندوزو للسؤال رقم 4 نشوفو شنو مطلوب منا. السؤال رقم 4 يقول complète ce texte en mettant، أتمم هذا النص بوضع les verbes، الأفعال au futur simple، في زمن المستقبل. demain هنا باش يوضحوك بأن الحاجة عاد جاية، demain عاد غادا تجي توقع، يعني futur كيزيد يذكرك. لما نسيتي هذه كيزيد يذكرك على شي حاجة عاد غتوقع. الفيرب aller في الفيتور راه معروف، هو j'irai شفتوا الفيرب aller معكس، هو ستان فيرب irrégulier معكس، يعني ما كيبقاش عنده علاقة بالغاديكال ديالو كاع، يعني خصك تحفظو كيما هو. غدا غادي نمشي افيك مي بارون، نمشي مع عائلتي. اون فوري للغابة. نو شنو لو فيرب؟ هو لو فيرب بورتي في الفيتور سامبل، كنحطو بورتي كيما هو، عقلو كيفاش شرحت لكم في الدرس اللي فات، كنحطو بورتي كيما هو. وعاد كنفكر في لي تيرمينيزون شنو هما مع نو؟ هي او ان اس. شنو كتولي بورتي؟ كتولي نو بورترون، نحن سنحمل ولا سنلبس دي زيسبادريل، غادي نلبسو سبرديلات، اي كوا اي دي كاسكيت، والطرابش الكاسكيطات ديالنا،
يعني غادي يتساراو، يعني خصهم يديروا احتياط ديالهم باش السبل ديالها باش يتمشاو بالخف ويلبسوا الكاسكيطات على حساب الشمس. اذا دي كاسكيت. ما سور لو فيرب فير كيفاش كيتصرف مع لا تروازيام بيرسون دي سينغولير. فيرب فير فورا. الاخت ديالي شنو غدير؟ فورا. نشوفوا نكملوا الجمله نعرفوا شنو غدير. فورا اون روندوني افيك نو. غدير حتى هي جوله معنا ساريه معنا. فورا اون روندوني افيك نو. ندوزو دابا للتمرين رقم 5. التمرين رقم 5 قال لك اونتور دور على لا فورم كوريكت او فيتور سامبل. دور على الصيغه الصحيحه من هادو. شنو هو اللي فيهم صحيح؟ سهله. عقلتوا واش قلت لكم بان جو معها اي، تي شنو معها اس، il معها ا بوحدها، نو مع او ان اس في الفيتور، فو مع او زد، او il افيك اس مع او ان تي. هادو بالنسبه للفيتور وكنحطوا الفعل ديال البروميير جروب او دوزيام جروب كنحطوهم كيما هما. هنا سو سوار جو اش قلنا مع جو شنو كتكون؟ جو شونتوري. لو فيرب شونتي زدنا عليه ا اي، اذا هذه هي الصيغه الصحيحه ياك. جو شونتوري. هاد العشيه ولا هاد الليله غادي نغني اوتور دو فو، غندور على العافيه ونغني. يعني جالسين شي تقصيره بيناتهم الدراري داير مثلا كيطاره وكيغنيو ودايرين العافيه كيسخنوا فيها بحال داكشي كيكون في مخيمات. كيك دومان نو. لو فيرب غامبي هي تسلق. سور لاربر غدا غادي نتسلقوا على في الشجره، نتسلقوا الشجره. اذا فين هي اللي كتكون معنا شنو قلنا؟ او ان اس. لو فيرب كيتحط كما هو وكنزيدو او ان اس. نو غرامبورون. نو غرامبورون. واضحه؟ سور لاربر. ندوزو التمرين رقم 6. هنا السؤال رقم 6 قال كلاس لي فيرب. رتب الافعال دون لو طابلو. هاد الافعال هادو راهم مصرفين، قال لك رتبهم لي في هاد الطابلو. لاحظوا معايا واحد المساله باش نلقاوها ساهله. اللي هنا قال لك دوزيام بيرسون سينغولير يعني تو، بروميير بيرسون دو بلوريال يعني نو، دوزيام بيرسون دو بلوريال يعني فو. هاد نو فو كيجيونا ساهلا حيت هاد تو كيتغير بعض المرات. انتم غتشوفوا علاش. نو و فو. نو كتسالي ب او ان اس الفعل، وفو كيسالي ب او زد. اذا نفليوهم فين هما اللي كيسالي ب او ان اس. نمشيو مثلا اوبيسي هو كيسالي ب او زد، فنحطوه هنا. يلا نكتبوه. فهمتوا؟ او زد حطوه هنا، او ان اس حطوه هنا. الي الي ها هو او زد فنحطوه هنا. روندون او ان اس نحطوه هنا. برون ما فيه لا او ان اس لا او زد، اذا نحطوه هنا. tu prends هنا. faisons او ان اس نحطوها هنا. فا ما فيها لا هادي نحطوها هنا. لاحظتوا بان تغيرت هنا كتسد دي اس هنا فا. الاخرين ما فيهمش مشكل ساهل. شوازيسي هنا. هنا venons فيها او ان اس هنا. هنا دي لو فيرب دير هنا بكل بساطه. لاحظتوا هنا كاملا مع نو كلهم او ان اس، مع فو كلهم او زد او زد او زد، مع تي هنا دي اس هنا اس هنا ا. ندوزو للتمرين رقم 7. هنا قال لك كونجوغي لي فيرب. صرف الافعال. هاد الافعال يعني اللي بين قوسين باش غتصرفهم في لامبيراتيف بريزون يعني الامر الحاضر على دوزيام بيرسون دو بلوريال. دوزيام بيرسون دو بلوريال هي فو. اذا هادي لامبيراتيف يعني راه ما كتكونش عندنا فو مكتوبه كاع. هادوك لي برونون الضمائر كاع ما كيكونوش في لامبيراتيف في الامر. كنديروا الفعل مباشره كنصرفوه. اذا شنو نقولوا هنا؟ دو ليكيتاسيون اون فوري يعني دير الفروسيه. ديروا لان دوزيام بيرسون بلوريال. ديروا الفروسيه في الغابه اون فوري. الفروسيه هي ليكيتاسيون. اذا شنو نقولوا فيت. فيت faites de l'équitation en forêt. ديروا الفروسيه في الغابه. هادي attention ما تجريوش فياش في هاد الحدره. attention ne courez pas sur cette pente.
كنسميو لا بونت، كيكون راك فيها لا بونت، يعني ديك الحدوريه ما تجريوش فيها. اذا نو كوري، انتم ما تجريوش. نو كوري با دون سيت بونت، في هذا المنحدر هذا. هنا ديسوندر، هبط لونتومون، هي نزل بشويه لونتومون. اذا شنو نقولوا؟ ديسوندي. كتكتب ديسكوندي ولكن كتقرا ديسوندي. ديسوندي لونتومون يعني بشويه، دون مانيير لونت، دوسمون. نشوفوا هنايا شنو بقى لنا. سويفغ، شنو نقولوا؟ سويفغ ليتينيرير هو لو تراجي، يعني المسار. تراسي اللي رسمو، باغ لو غيد اللي رسمو المرشد، يعني تبع الطريق اللي وراك داك المرشد اللي كيرافقك. اذا شنو نقولوا؟ سويفي، سويفي. هنا بروندر، شنو نقولوا؟ بروندر لو chemin à côté de la forêt، بحال نصرفوها مع فو، شنو نقولوا؟ prenez، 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 زد. واضح؟ prenez خذوا لو chemin، الطريق اللي قريب للغابة، خذوا الطريق اللي قريبة للغابة. وهنا هاد اللائحة ديال لوطو ايفالياسيون كنديرو وي. هادي هي الصفحة كما قلنا، الصفحة 165 انتهى.